السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا دكاترة؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة في الفيديو ده هيكون أول فيديو فيه سلسلة الألجوريزمز. احنا قلنا سلسلة الألجوريزمز هتكون عبارة إن احنا بنتكلم عن نمسك كل سيمتوم ونتكلم عن ألجوريزم عن طريق أسئلة بسيطة في الهيستوري وحاجات بسيطة في الإكزامينيشن والإنفستيجيشن نقدر نوصل للدياجنوز بكل سهولة بأسرع وقت ممكن، وبحيث إن الموضوع يكون منظم في دماغنا ويكون الالجوريزم يكون شامل كل التفاصيل وكل الديفرنشال اللي احنا المهم جدا لكل سيمتوم. آه، احنا وعدناكم ان الفيديوهات ان شاء الله في الغالب هتكون لا تتعدى من 20 ل 25 دقيقة بحد أقصى. الفيديو ده بس عشان ده أول فيديو ممكن يطول شوية لأن احنا هنتكلم عن بعض النقاط في الانترودكشن، ان هي هتتكلم بشكل عام عن السلسلة ايه ان جنرال يعني. طب ايه النقاط اللي المهمه اللي انا عايز اتكلم عنها في الانترودكشن؟ اول نقطه مهمه جدا ان احنا في السلسله دي هنتكلم عن الدايجنوزس مش التريتمنت. الهدف بتاع الالجوريزم ان احنا نوصل للدايجنوزس، مش الهدف بعد كده التريتمنت، او مش الهدف بعد كده ايه الخطوات اللي خلاص وصلت للدايجنوزس، ايه الخطوات اللي هعملها بعد كده. ده مش هدف السلسله خالص. وليه انا عملت كده؟ لان هو الصعب دايما هو الوصول للدايجنوزس. بعد ما بتوصل للدايجنوزس تفتح اي كتاب، تفتح اي مرجع، افتح حتى الشات جي بي تي هيقول لك التريتمنت بتاعك عباره عن ايه. انما دايما هي الصعوبه بتكمن في الدياجنوزس، وازاي اوصل للدياجنوزس يعني في خضم عدد كبير جدا من الديفرنشال دياجنوزس، ازاي اوصل لايه الدياجنوز بتاعي. دي اول نقطه. تاني نقطه عايز اتكلم عنها وهي ان الالجوريزم ممكن تشوفه شويه صعب شويه، ولكن هو مقابل صعوبته هو بيكون هدفه او الميزه بتاعته ان هو سريع جدا. انت خلاص انت بتبقى حافظ تسلسل معين من الرسائل تسالها على طول، بتوصل بسهوله جدا للدياجنوزس. وفي نفس الوقت بيكون كومبريهنسيف، بيمنع حته الميس دياجنوز، او بيمنع حته ان انت يقع منك ديفرنشال مهم ما تسالش عليه. هو بيكون لامم معظم الديفرنشال. وهنا نيجي بقى النقطه المهمه جدا، ناس كتير بتسالها طب انا ليه احفظ اصلا الجوريزم؟ طب ما انا ممكن بكل بساطه احفظ او اتعلم بمبدا او بفكره الكلينيكال كيسز، اللي هو ايه؟ اللي هو انا بشوف كيس معينه فبحفظ الدياجنوز بتاعها او بعرف الدياجنوز بتاعها، وبعد كده اشوف كيس تانية اخرى احفظ الدياجنوز بتاعها، وافضل امشي كده اشوف كيس واحفظ الدياجنوز بتاعها، على اساس ان أنا لما يجي كيس شبه الكيس اللي انا شفتها ديت اقدر ان انا اشخص بناء على الكيس اللي انا شفتها دي. الطريقه ديت كويسه، ولكن هي فيها مشكلتين كبار. المشكله الاولانيه ان انت بكل بساطه انت ممكن يجي لك مهما شفت كيس، انت ممكن يجي لك كيس بتشوفها لاول مره او التشخيص بتاعها بتشوفها اول مره، فساعتها انت هتمس الدياجنوز بتاعها. دي مشكله اولانيه. المشكله الثانيه ان الكيسز دي انت ما تعرفش اصلا اللي هي اوريدي تشخص، وانت حفظت التشخيص بتاعها انت ما تعرفش اصلا التشخيص بتاعها ده صح ولا لا. ليه؟ لان في مشكله كبيره جدا في مصر ان العيان ما بيجيلكش بعد معظم العيانين ما بتجيش بعد ما بتشخص، ما بتتشخص. لو العيان اتشخص صح واخد الدواء، الدواء مشي عليه، فهو في الغالب مش هيجي استشاره. ولو العيان اتشخص غلط والدواء ما مشيش عليه، فهو مش في الغالب مش هيجي استشاره ليك انت، وهيجي استشاره حد تاني. فانت في الغالب ما بتبقاش عارف نتيجه اصلا الدياجنوز ده، الدياجنوز ده طلع صح ولا لا. عشان كده الطريقه دي فيها عوار كبير جدا، او فيها يعني عيب كبير جدا زي ما احنا وضحنا. فعشان كده الطريقه الافضل هي طريقه ان انا احفظ او اذاكر او ادرس الجوريزم. الجوريزم ده يكون شامل كل الديفرنشال اللي موجود، او معظم، طبعا مش كل بس معظم الديفرنشال اللي موجود، والالجوريزم ده اقدر ان انا اشتغل بيه. بعد بقى ما اذاكر الجوريزم كويس ابدا بقى اطبقه على كلينيكال كيس، ودي طبعا الطريقه الافضل والامثل والاحسن. فدي النقطه رقم اتنين. النقطه رقم تلاته اللي عايز اتكلم عنها في الالجوريزمز او في الانترودكشن يعني فكره الاتيبيكال برزنتيشن. احنا بنلم معظم الديفرنشال بمعظم البرزنتيشن بتاعته، ولكن برضه وارد جدا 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 ان يكون في اتيبيكال برزنتيشن. فدي برضه نقطه تحطها في دماغك، ان برضه مش شرط كل اللي يتقال في الالجوريزم هنا تلاقيه موجود. ممكن برضه وارد ان انت تلاقي ايه اتيبيكال برزنتيشن، لان طبعا مفيش حاجه في الطب يعني 100% يعني.
النقطة الرابعة برضه المهمة اللي عايز اتكلم عنها، وهي حتة ال MCQs are destroying brains. فعلا ال MCQ بيدمر دماغنا. ليه انا بقول كده؟ معظم الامتحانات دلوقتي في معظم الكليات هي MCQ، ومشكلة ال MCQ ان هو بيعتمد على حاجة معينة، وهي ايه؟ وهي ان انت بيكون عندك كيس. الكيس دي فيها ساينز، سيمتومز، انفستيجيشنز، تمام؟ والكيس ديت بتختار في اختيارات دايجنوسس محدد. الكلام ده كلام جميل في امتحان، بس مش كلام جميل خالص في ايه، في واقع. الواقع مش بيمشي كده. الواقع في معظم الحالات بيكون حاجه اسمها مالتي فاكتوريا او مالتي فاكتورز. بمعنى ايه؟ ان بتلاقي السيمتوم واحد بس بيأثر عليه اكتر من مرض. فبناء عليه انا دلوقتي عيان جاي لي بسيمتوم معين. السيمتوم دوت قعدت اسال بقى واخد هيستوري واعمل انفستيجيشن واعمل اكزامينيشن، تمام، عشان اوصل لايه الدايجنوز. وصلت الدايجنوز، فبقف على النقطه ديت وخلاص، اعتبر ان انا وصلت الدايجنوز، فبناء عليه اعالج الدايجنوز ده. طب ماشي، انا عالجت الدايجنوز دوت وهو صحيح فعلا، بس بلاقي بعد كده السيمتوم ما اتعالجش، فالبيشنت طبعا البيشنت ساتسفاكشن ما بقاش افضل حاجه، التحسن ما بقاش افضل حاجه. طب ده يجي ان البيشنت عنده اكتر من ديزيز. الاكتر من ديزيز دول هم اللي عاملين السيمتوم دول. فالصح ان انا ايه، احط في دماغي النقطه ديت، ان وارد جدا ان البيشنت يكون عنده اكتر من مرض عاملين العرض. فبناء عليه لازم ان انا اعالج كل الامراض اللي هي تعمل العرض دوت، ولازم ابحث او احط ده في دماغي وانا ببحث مع العيان على الدياجنوز. النقطة الخامسة المهمة اللي أنا عايز أقولها، وهي clinical picture is not always complete. يعني أنت مش شرط يكون الكلينيكال بيكتشر شايفها كومبليت في العيان عشان تقدر تشخص مرض ما. نفترض جدلا إن إحنا عندنا كيس ليه عيان عنده بالمونري امبوليزم، تمام؟ العيان ده المفروض البالمونري امبوليزم من الأعراض بتاعته كف وديزنيا وشيست بين. طيب العيان دوت هو هيجي له اعراض كلها، يعني هو اوريدي هيجي له اعراض كلها، بس هو العيان جاي لك في بوينت ما اللي هي بوينت الكف، جاي لك في بوينت ما اللي هي بوينت الكف، تمام؟ فدي نقطه مهمه. فالعيان جاي لك في بوينت الكف ديت، هو لسه ما وصلش عليه ديزني ولسه ما وصلش عليه تشيست بين، فانت كده هتمس دايجنوز لحاجه ممكن تكون لايف سيفنج زي كده، او حاجه ايمرجنسي زي دي. فدي حاجه مهمه جدا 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 لازم نعرفها. فالكلينيكال بيكتشر مش لازم تكون كومبليت، ولازم تعرف تسلسل، او يعني تكون حاطط في دماغك ان مش شرط يكون كل الاعراض تظهر في نقطه معينه هو جايلك فيها. ممكن يكون جايلك قبل ما يظهر عليه اعراض، هيظهر عليه اعراض دي بس ايه، بس مش في النقطه اللي هو جايلك فيها دي. فدي نقطه مهمه تحطها في دماغك. طيب خلصنا كده الانترودكشن، نتكلم بقى عن العرض اللي احنا جايين نتكلم عنه، وهو ايه؟ وهو الكف. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن الكف. والكف من الاعراض المهمه جدا، وجايه ديفرنشال واسع جدا جدا، وبتتوه تتويه شديد يعني. فعشان كده حاولنا ان احنا نعمل على قد ما نقدر الجوريزم يكون شامل وكامل لمعظم اسباب الكف. طب ايه اسباب الكف اللي احنا، او ايه الالجوريزم بتاعنا؟ اول حاجه في الالجوريزم بتاعنا ان احنا اول ما نشوف الكف، او اول ما نشوف اي سيمتوم حتى غير الكف، يعني لازم نستبعد ثلاث حاجات مهمين جدا. ايه ثلاث حاجات مهمين جدا؟ هيستوري اوف تروما، هيستوري اوف توكسيكولوجيكال، وريد فلاجز. اي سيمتوم في الدنيا لازم نستبعد الثلاث حاجات دول. طيب تعالى نمسك حاجه حاجه كده. اول حاجه التروما. التروما عاده، التروما والتوكسيكولوجيكال عاده المريض بيقول لك، يعني دي بتكون سهله شويه، المريض بيقول لك عموما، بس برضه ما تضمنش. فانت لو المريض ما قالكش حاجه برضه اسال واكد بالنفي. هنا طبعا عشان طبقا للكف انا هزود كمان غير التروما، هزود الفورين بودي. يعني التروما هيكون تروما والفورين بودي. هنا في الكف ايه علاقه التروما والفورين بودي بالموضوع؟ التروما الفراكشر ريب. الفراكشر ريب ممكن يكون عيان، دي بتحصل برضو، يعني دي حصلت لحد قريبي اصلا.
بيشنت وقع وقعه تروما وحصل عنده بين، وهو فاكر ان البين ده يعني ماسل سبازم او حاجه. هو كان عنده رابتشر كف، رابتشر ريب، سوري، رابتشر ريب عمل له كف. ليه؟ لان رابتشر ريب بيعمل اريتيشن في البلوره، فده بيؤدي لكف. فدي حاجه مهمه تحطها في دماغك. الفورم بادي برضه مهمه تسال عنه هنا، لان الفورم بادي ممكن يكون حاجه صغيره قوي قوي قوي، نزلت في الاي واي تراكت ومش عامله اسفكسيا او مش عامله اختناق. هي ما وصلتش لحجم ان هي تعمل اختناق. خصوصا الموضوع ده بيحصل في قوي في الاطفال. الاطفال دايما اي حاجه على بقه، فممكن يكون حاجه بسيطه قوي، مثلا حبايه حبايه حاجه صغيره قوي، فعماله تعمل له اريتيشن بسبب فورم بادي. فمهم جدا تقسى على ايه؟ على الفورم بادي والتروما. تاني حاجه سريعه في الكف هي التوكسيكولوجيكال هيستوري. ايه امثله التوكسيكولوجيكال هيستوري ممكن تعمل كف؟ زي البيستسايدز، المبيدات الحشريه. الناس اللي شغاله في مبيدات او بتتعامل مع مبيدات ممكن تعمل كف. الناس اللي هي ربات المنزل اللي هي بتحط فراش على الكلورين وتنضف بيه ممكن يعمل كف. تمام. فده ممكن الحاجات اللي ايه اللي تعمل كف. طب تالت حاجه مهم نسال عنها هي ريد فلاجز. ريد فلاجز مهمه جدا في اي سيمتوم. ريد فلاجز من الحاجات ايه المهمه جدا. الريد فلاجز عندنا، ريد فلاجز عندنا 6 ريد فلاجز. ايه هم 6 ريد فلاجز؟ اول حاجه نسال عنها هي هل العيان ده كان عندك ريج اديمه وريدنس، رجلك كانت مورمه او حمراء او في الم او في تندرنس، كنت حامل، كنت قعدت فتره طويله في طياره، كنت قاعد فتره عملت عمليه وقعدت فتره كبيره بعديها. غير نسال الكلام ده، نسال الكلام ده لان العيان بكل بساطه ممكن يكون عنده بالمونري امبريزم اصلا. يكون العيان اصلا جايك عنده بالمونري امبريزم. بالمونري امبريزم بكف فقط؟ اه، بالمونري امبريزم بكف فقط. زي ما احنا شرحنا في السيناريو ده، ممكن يكون العيان اصلا جايك لسه ما بداش يظهر عليه الديزني، لسه ما بداش يظهر عليه التشيست بين. طب مين اللي بيقول كده؟ اللي بيقول كده كتاب بكل بساطه اسمه ماكرويد كلينيكال دايجنوستس. ده مرجع كبير جدا بيقول ان معظم حالات البالمونري امبريزم بتكون مزد بالسبب ده، ان العيان بيكون جايك في الاول عنده مجرد كف، وحاجه بتمس منك بسبب حته ان انت ما سالتش سؤال بسيط، ما خدش منك ثواني، حاجه انت عندك ريك اديمه، حاجه انت عندك ريدنس. فالموضوع بيبقى ايه؟ سؤال بسيط جدا يعني ممكن يستبعدك سيريس دايجنوز زي ده. تاني حاجه مهمه هي السيستميك اوتو اميون ديزيز. مهم جدا اسال على السيستميك اوتو اميون ديزيز. هل انت عندك مرض مناعي؟ ليه مهم جدا نسال على الحاجه ديت؟ لان العيان ده في مشكلتين ممكن تقابلك فيه. لو هي الكحه دي جاي له اكيوت، في الغالب دي انفكشن، والانفكشن في عين اوتو اميون ديزيز ماشي على ستيرويدز او ماشي على اميون سبريسنت. في الغالب الانفكشن بتكون اعقد بكتير، يا اما تكون باتيبيكال اورجانيزم، يا اما بتكون باتيبيكال اورجانيزم بس محتاجه علاج مور ادفانسد يعني. فانت في الغالب الحاجه دي هتريفير لحد بقى كونسلتنت يعني. فدي اول مشكله ممكن تقابلك في الاوتو اميون ديزيز، عشان كده مهم نسال عليها. تاني مشكله ممكن تقابلك ان العيان ده يكون داخل في انتستيشن لانج ديزيز. لو هو العيان ده عنده مثلا سيستميك لوبس مثلا، وسيستميك لوبس ممكن تدخل بكل بساطه في انتستيشن لانج ديزيز، وهكذا. وامراض طبعا مناعيه كتير ممكن تؤدي لده. طيب تالت ريد فلاج عندنا هو ايه؟ هو الهيموبيسيس. الهيموبيسيس طبعا من الحاجات اللي خطر جدا، وليها الجوريزم لوحده هنتكلم عليه في فيديو كامل لوحده. رابع ريد فلاج بقى الويت روس. الويت روس طبعا اشهر ديفرنشال جين انه ممكن يكون بسبب مالجنسي او بسبب تي بي، والحاجات دي كلها طبعا حاجات خطيره. المهم ان احنا ايه؟ آه، ان احنا نعمل لها يعني، لو لقينا حاجه من الحاجات ديت لازم ايه طبعا نريفير. مهم طبعا حاجه خامسه بقى، العرض الخامس او الريد فلاج الخامس، هل العيان ده اميون كومبرومايز ولا لا؟ يعني هل عنده اتش اي في، نون ان هو عنده اتش اي في؟ هل النون سوري، هل النون ان هو عنده اتش اي في؟ هل النون ان هو كيمو ثيرابي؟ هل ان هو ان كنترول دايابيتس ولا لا؟ لان عيان الاميون كومبرومايز ده في الغالب برضه هتكون الانفكشن بتاعه اتيبيكال، او ان هو يكون تيبيكال اوريزم بس عايز علاج ادفانسد او كورس علاج مختلف عن اي حد تاني.
فده ايه هتريفير، لان مشكله العيانين الاميون كومبرومايز ان السيكوري بتاع الكومبليكيشنز بيكون اسرع بكتير جدا من العيان اللي هو ايه يعني نورمال او ايه او اميون كومبتنت يعني. سادس حاجه مهمه جدا نسال عنها النايت سويتس، واحنا عارفين النايت سويتس من الحاجات اللي هي ممكن تكون دليل على تي بي، ممكن تدليل كمان على لينفوما. ايه هي لينفوما؟ ممكن تعمل كف لو هي ميدياستاينال لينفوما، ممكن تكون عامله اريتيشن في اير واي وايه وعامله كف، فدي من الحاجات ايه المهمه. يبقى دول هم الست ريد فلاج: ريك ايديما وريدنس، سيستميك اوتوميون ديزيز، هيموبيسيس، ويت لوس، اميون كومبرومايزد، ونايت سويتس. حاجه بقى هنا في الكف هنزودها يعني هي فكره الاوكيوبيشنال هيستوري. برضه من الحاجات المهمه اللي نزودها في الاوكيوبيشنال هيستوري حته خصوصا لو هي كرونيك كف، خصوصا لو هي كرونيك كف. عيان بيشتغل في فرن، بيشتغل في مثلا مصنع، مثلا مصنع اسمنت، مصنع ازاز، آه، اي حاجه ليها يعني تشك ان هي ممكن تكون مصنع كاوتشات مثلا اسبستوز. الحاجات دي كلها ممكن تعمل ايه؟ تعمل كرونيك كف. فمهم جدا نسال على الاوكيبيشن هيستوري خصوصا لو هي ايه كرونيك كف. طيب لو احنا ما جيناش كل الكلام ده، ما جيناش ريد فلاجز، ما جيناش هيستوري اوف تروما، ما جيناش هيستوري اوف توكسو، ما جيناش سيجنيفيكانت اوكيبيشنال هيستوري، فهنبدا بقى نخش على الالجوريزم بتاعنا. الالجوريزم بتاعنا بيعتمد على اول سؤال مهم جدا نساله: هل الكحه دي ببلغم ولا ناشفه؟ لو ببلغم فيها اكسبكتوريشن يعني هنسال سؤال مهم تاني: هل انت عندك نهجان او ضيق نفس؟ طيب لو لا، لو مفيش نهجان او ضيق نفس، اسمع بالسماعه بقى، هتلاقي بالسماعه هل لو في ويزز يبقى في الغالب ده اكيد برونكايتس، مفيش ويزز في الغالب دي انفلونزا او ايه او كومون كولد. تمام. طيب لو في بقى نهجان او ضيق نفس، يعني العيان ده عنده كف ويز اكسبكتوريشن ومعاها نهجان وضيق نفس، تساله طب من امتى بقى؟ من امتى؟ لو هي اكيوت لازم برضه نتاكد زي ما احنا قلنا هل الجي ورمت او احمرت او فيها الم. لو ايوه طبعا دي تشك على طول في بالمونري امبريزم. لو لا شوف بقى، شوف بقى اعمل سي تي شيست، لان احنا كده هنبدا نشك في نيمونيا، لان العيان ده عنده ضيق نفس وعنده كافي ويز اكسبكتيشن، ففي غالب دي ممكن تكون نيمونيا. هتعمل سي تي شيست، لو بوزيتيف يبقى دي نيمونيا. تمام. لو نيجاتيف ما فيهاش حاجه فري، يبقى دي في الغالب يا اما اكيوت برونكايتس يا اما اكيوت برونكيوتس. حلو كده. طيب نخش على لو بقى العيان عنده كف ويز اكسبكتوريشن وعنده ضيق نفس ولكن هي كرونيك، يعني هي بقالها اكتر من 3 اسابيع كرونيك. تمام. طيب هتسأل العيان ده هل في صديد او بلغم ريحته وحشه؟ لو قالك ايوه، اسأله سؤال تاني، هل البلغم او الكحه دي بتزيد مع وضعيه معينه للجسم؟ لو قالك اه، ففي الغالب الحاجه دي يا اما حاجه من اتنين، سوري، حاجه من اتنين: يا اما هي بونكيكتيسس، يعني البونكيكتيسس بيزيد مع خصوصا مع جيمنج فورورد، لما العيان بيميل كده جسمه قدام البلغم بيزيد، بيكون ريحته فعلا وحشه جدا. البلغم عموما ريحته وحشه، بس ده بيكون ريحته وحشه، ريحه فعلا العيان بيكون واخد باله منها جدا. وهو ولانج ابسس، يعني لانج ابسس والبونكيكتيس متميزين قوي بحته البلغم اللي هو كثيف، اللي هو بيكون فيري باد اودر يعني. اللونج ابسس بيزيد مع ايه؟ بيزيد مع النوم على السايد بتاع الابسس، ينام على الناحيه بتاعت الابسس البلغم ايه؟ بيزيد. طيب لو لا، لو العيان عنده بلغم عنده كافي سبيكيشن وعنده ضيق نفس بس ما عندوش بلغم بريحه وحشه نفاذه قوي، اسال العيان ده انت مدخن؟ لو مدخن قالك ايوه في الغالب ده سي او بي دي، طيب لو لا، لو العيان ده مش مدخن، اسال العيان بقى هل العيان ده سنه كبير وفيه ريسك فاكتورز؟ ايه ريسك فاكتورز؟ زي ايه؟
زي دايابيتس، هايبرتنشن، ديسليبيديميا، اوبيزيتي، ميتابوليك سندروم، حاجات دي يعني. لو العيان عنده الريسك فاكتورز دي، في الغالب ده عنده هارت فيلير، ودي اصلا حاجه ايه، بروكسيزم نوكتورنال ديزني. اتاكد من كده ازاي؟ اتاكد من كده عن طريق فكره الوضعيه او فكره النوم. هل العيان ده بينام على ظهره بيحس بنهجان او لا؟ طيب لو العيان ده سنه صغير ومفيش ريسك فاكتورز وعنده هيستوري حاجات تاني، حساسيه تانية، اتوبي تاني، ففي الغالب العيان ده عنده ايه؟ ازمه. يبقى احنا كده بنتكلم عن ايه؟ بنتكلم على الكف ويز ايه؟ ويز اكسبكتوريشن. تمام كده. طيب نتكلم بقى على الدراي كف. لو العيان ده هو دراي كف، هو عنده كحه ناشفه اصلا. طيب الكحه الناشفه دي هنسال هي كرونيك ولا اكيوت؟ لو كرونيك، اسال 3 اسئله مهمين جدا. هي الكحه دي بتزيد مع النوم؟ والنوم دي حاجه دايما خادعه، دايما العين بيرتبط بين النوم، بين الوضعيه والوقت. فانت لازم توضح له هل النوم ده قصده بيها بالليل، يعني في عيان بيفتكر النوم ده يقصد بيها وقت الليل، ولا النوم ده كنوم وضعيه. فانت تساله سؤال بسيط. لو انت بتنام على ظهرك في اي وقت من النوم من اليوم، تساله كده سؤال واضح. لو انت بتنام على ظهرك في اي وقت من اليوم، هل الكحه دي بتزيد ولا لا؟ تساله سؤال تاني، هل الكحه دي بتزيد بالليل ولا لا؟ تمام. فتفرق بين الحتتين دول، عشان العيان دايما بيتلخبط بين النوم كوضعيه وكوقت. تمام. طب لو قالك لو قالك قالك ايوه العيان ده بيزيد مع سوري، لو قالك الكحه دي بتزيد مع النوم، تساله هل في نهجان او تساله هل في نهجان او هيبقى في نهجان او ضيق نفس. لو قالك ايوه، لو قالك ايوه، اسال على السن، واسال على الريسك فاكتورز. احنا قلنا دايابيتس، هايبرتنشن، عنده مايكارديال انفكشن قديمه، عنده ديسليبيديميا، عنده اوبيزيتي، عنده ميتابوليك سندروم. لو سن كبير وفي ريسك فاكتور زي ما احنا قلنا هارت فيلير، نلاحظ ان الهارت فيلير يتعاد في حتتين: في الكف اكسبكتيشن وفي الكف دراي كف. لان احنا الهارت فيلير ممكن يعمل الاثنين، يعمل كف اكسبكتيشن ويعمل دراي كف، ممكن يعمل ده او ده. نفس الفكره في الازمه، يعني برضه لو سن صغير ومفيش ريسك فاكتور وفي اتوبي، فده ممكن يكون ازمه عادي جدا. غير ان هارت فيلير والازمه الاثنين ممكن يعملوا، الاثنين دايما هارت فيلير والازمه يعملوا اكيوت او كرونيك، ويعملوا هم جوكر، يعملوا اي حاجه، يعملوا اكيوت او كرونيك، ويعملوا اكسبكتيشن، ويعملوا يعملوا دراي كف، يعملوا كل حاجه ممكن يعملوها ايه الهارت فيلير والازمه. فدايما لازم تحطهم في اي ديفرنشال يعني. طيب لو هو الموضوع ملوش علاقه بالنوم خالص، ولا وضعيه ولا وقت، لا، اسف، لو احنا قلنا النوم خلاص، لو مفيش نهجان او ضيق نفس، لا. فهتساله سؤال مهم: هل بتحس بحرقان او طعم حمضي كده بتصحى من النوم؟ لو قالك ايوه، يبقى ده في الغالب اتجاه مريء. ده في الغالب ايه؟ اتجاه مريء. تمام. احنا عارفين ان الجيل واحد من الديفرنشال دايجنوستس المهمين جدا بتوع ايه؟ بتوع اتجاه المريء. تمام. الجيل ده اسف واحد من الديفرنشال دايجنوستس المهمين بتوع الكف يعني. طب لو قالك لا، هتساله هل الكحه دي بتسوء اكتر مع البرد؟ تمام. يبقى في الغالب دي هتكون ايه؟ هتعمل برضه ايه؟ تعمل رانج اسكورتيشن. لو البيشنت ده لقيته نورمال، ما فيهوش حاجه، ففي الغالب العيان ده هيكون ايه؟ هيكون upper way cuff syndrome. العيان ده عنده جاي بيسموها البوست نيزل دريب او upper way cuff syndrome. لو في ويزز، في الغالب ده عيان عنده حاجه اسمها كاف فاريانت ازمه. ايه كاف فاريانت ازمه؟ يعني ازمه بس بكف فقط، ما عندهاش ديزنيا، ما عندهاش اي اعراض تانية غير كف. فدي حاجه مهمه جدا. طيب يبقى كده احنا خلصنا اول سؤال في حته الوضعيه: هل الكحه دي بتاثر بالوضعيه ولا لا، او مع تزيد مع النوم ولا لا، سواء كوضعيه او كوقت.
طيب السؤال التاني مهم نساله، هل لاحظت ان الكحه دي بتزيد بعد دواء معين؟ يعني في دواء معين اخدته الكحه دي زادت بعديه؟ تمام. ايوه. ففي هنا عندنا ثلاث احتمالات. في احتمال ان يكون دواء كومن جدا، طبعا الاس انهبيتور واحد من الادويه الكومن جدا اللي بتعمل دراي كاف. في احتمال تاني غير، ودي احنا جايناها في كيس حقيقيه بس ده حاجه غير جدا، اللي هي الكوربيدو الجري، برضه من الحاجات اللي ممكن تعمل كرونيك كاف. وفي حاجه بقى في النص بينهم، لا هي غير ولا هي فيري كومن، يعني حاجه اسمها سجلت 2 انهبيتور. لان السجلت 2 انهبيتور من الحاجات اللي بتعمل upper airway infection من ضمن الاعراض الجانبيه بتاعتها. فده من الحاجات برضه ايه بنحطها في الحسبان واحنا بنسال على الهيستوري بتاع الدراج هيستوري بتاعت ادويه. سجلت 2 انهبيتور، ايس انهبيتور، وكوربيدوجريل. طيب تالت سؤال مهم نساله، هل انت مدخن؟ تمام. لو قالك ايوه انا مدخن، اسال على نمط الكحه وشدته، حاجه هو متعود عليها. ان انا مثلا واحد مدخن، فانا متعود على نمط الكحه. خلاص انا الكحه دي جايه من زمان جدا وانا متعود على النمط بتاعها. هل نمط الكحه وشدته هو اللي متعود عليه ده؟ لو قالك فدي حاجه اسمها سموكرز كف. العيان، اي عيان بيبقى عنده كف كده سموكر، يعني بيكون عنده كف كده متعود عليها، اسمها سموكر كف، بسبب الريتيشن بتاع دخان السجاير الاير ويت بتاعه. طب لو قالك لا مش متعود عليه، لا دو ايرجنت سي تي جيست. ليه بقى؟ لان العيان ده حاجه من الاثنين، يا اما دخل في سي او بي دي، هو العيان كان عنده كف سموكر ده وبعد كده بسبب الكف اللي دخل في سي او بي دي نمط الكحه اتغير، او الاحتمال الاسوء انه يكون العيان ده دخل في لان كانسر. طبعا ده هو عشان كده احنا بنقول ان احنا لازم نعمل ايرجنت سي تي جيست. اي عيان سموكر نمط الكحه بتاعه اتغير، لازم نعمل ايرجنت سي تي جيست. يبقى مهم جدا زي ما احنا بنقول ان احنا نسال على الثلاث اسئله دول في حاله الكرونيك دراي كاف. لازم الثلاث اسئله دول نسال عليهم. ليه؟ عشان هو ممكن يكون العيان عنده اكتر من كونديشن اوفر راينج زي ما احنا وضحنا مع بعض. ممكن يكون العيان عنده زي ما احنا قلنا مالتي فاكتوريال. يعني ممكن يكون مثلا عنده جيرد ومعاه بوست نيزل دريب، او هي ابر اير واي كاف سندروم. ممكن يكون عيان عنده ازمه ومعاه جيرد. يعني ممكن يكون عيان عنده اكتر من حاجه، ممكن يكون عنده بياخد اس انهبيتور وعنده بوست نيزل دريب. فممكن يكون عيان عنده اكتر من كونديشن كلهم اوفر راينج مع بعض عامله له الدراي كاف دي. تمام. طيب طيب لو هي بقى الدراي كاف دي مش كرونيك، هي اكيوت، فيعني ساعات في اي اعراض برد. اعراض برد يعني عنده رشح، عنده عطس، سخونيه، انسداد انف، لا يبقى احنا كده هنرجع تاني بقى برضه للازمه والهارت فيلير. يعني نرجع تاني برضه هنسال برضه على هل في نهجان او دي نفس، ونخش على الجزم بتاع الهارت فيلير والازمه. مشكله الهارت فيلير والازمه ان احنا قلنا ان هما بيجوا اكيوت وكرونيك، وبيجوا دراي ويت او ويز اكسبكتيشن، فبيجوا بكل الاحتمالات اللي ممكن تحصل. طيب لو قالك ايوه في اعراض برد، خلاص في اعراض برد بقى في الغالب دي ايه؟ لو هو في اسف، لو هو في ويزز، ففي الغالب ده عيان عنده في الغالب ده عيان عنده بونكيتس، سوري بونكيورايتس او بونكايتس. لو ما فيش ويز في الغالب ده عيان ممكن يكون عنده كومن كود اوف انفلونزا او اليرجيك كرانايتس. اليرجيك كرانايتس بتعرفوا ايه؟ بتعرفوا ان العيان ممكن تساله بقى لو انت مثلا شميت حاجه معينه، في حاجه معينه بعد ما شميتها عملت لك الريتيشن دوت. لو قالك يبقى ده في الغالب اليرجيك كرانايتس. تمام. لو في هورسنس اوف فويس ممكن يكون العيان ده عنده عنده لارنجايتس. يبقى تاني كده بسرعه، عشان احنا عارف الدراي كف ممكن تكون يعني كومبليكيتد شويه عن الكف اكسبكتيريشن، عشان الديفرنشال بتاعها اوسع بكتير. فعندنا دراي كف، عندنا كرونيك واكيوت. كرونيك واكيوت.
كرونيك في 3 اسئله تسالهم: هل الكحه دي بتزيد مع النوم كوضعيه او كوقت؟ لو قالك ايوه، شوف هل في نهجان او ضيق نفس. تمام. لو قالك لا، يبقى هتشوف بقى الجلد او بوست نيزل سندروم. تمام. جلد بوست نيزل سندروم والكاف ويز كاف فاجنتازم، التلاته دول هما بيجوا مع النهجان او ضيق نفس. يعني بيجي كف من غير نهجان او ضيق نفس، كف ويز فاجنت ازمه او كف فاجنت ازمه، والبوست نيزل سندروم وال والجلد. لو قالك في نهجان او ضيق نفس، يبقى انت بتتكلم على طول عن ايه؟ عن هارت فيلير وازمه. وتاني سؤال اساله: هل في ادويه معينه بدات الكحه بعديها؟ هل في ادويه تانيه بدات الكحه بعديها؟ لو قالك ايوه، يبقى في الغالب تشك في سجيت 2 انهبيتور، اس انهبيتور، كوربيدوجريل. طب هل هو مدخن؟ ايوه، هتشك 3 حاجات: سموكرز كف، ده بيكون نمط الكحه هو متعود عليه وشدته متعود عليها. لان كانسر وسي او دي لو نمط الكحه مش متعود عليه او شدته مش متعود عليه. دول 3 اسئله مهمين نسالهم في حاله الدراي كرونيك كف. لو اكيوت فبنسال هل في اعراض برد، لو في اعراض برد في الغالب دي برونكيولايتس او ازمه، او اسف او كومون كولد. لو في نهجان او دي نفس فالغالب دي هيكون ازمه او اكيوت هارت فيلير، اكيوت ازمه او اكيوت هارت فيلير. طيب، نخش كده برضه بعض التجميعات كده او بعض الريماركس. يبقى احنا كده الهيفي سموكينج، ايه الكف او حاجات الكف اللي بتعمله: سموكرز كف، سي او بي دي، لان كانسر، وهارت فيلير برضه ممكن يجي. لو سموكينج طبعا بيأثر على القلب، بيأثر على الحاجات دي، فممكن يعمل هارت فيلير برضه يؤدي لايه؟ لبروكسيزمال نوكتورنال ديزنيا، وده برضه واحد من الحاجات ايه اللي تعمل كف. ايه الحاجات اللي بتعمل الاثنين ممكن تعمل دراي او ويت كف؟ سي او بي دي، ازمه، كومون كولد او انفلونزا، هارت فيلير برضه ممكن يعمل دراي ويت كف، واكيوت برونكايتس برضه ممكن يعمل دراي ويت كف. فانت ما تعتمدش على فكره دراي او ويت في ايه، في تشخيص ال5 كونديشنز دول. ايه الحاجات اللي ممكن تعمل اكيوت وكرونيك وتعمل دراي ويت الاثنين؟ هي الازمه وهارت فيلير، يعني هو اي حاجه، يعني هو اكيوت او كرونيك ويعملوا دراي او ويت. في بقى حاجات هي انت حرفيا مش هتعرفها، لو يعني وقفت على شعر راسك مش هتعرفها الا الا بانفستيجيشنز يعني. الحاجات دي زي ايه؟ زي يعني بقى في حاجه اسمها سبونتينيوس نيموثوركس، ترستيشن لانج ديز، ساركيدوزس. لو في لانج كانسر بس ما فيش اي سيمتومز وعيان مش سموكر، صعب تعرفها جدا، ان لانج كانسر اصلا الموست كومن برزنتيشن بتاعه هو اسيمتوماتيك. الفا 1 انتي تريبسين، هايبر سنسيتيفيتي نيمونايتس، بالمونري الفيولار بيوتونيوزس، لارينجيال نيفروبوكسي، هيريتس هيرنيا، اوسوفيجيا دايفرتيكرام، روفرا سندروم. روفرا سندروم ده بيكون بسبب بارازايت بيعمل حاجه زي الريتيشن بتاع اللنج يعني، فبيؤدي وبيعمل نيمونيا فبيؤدي الكف. حاجه اسمها سايكولوجيكال كف، اللي هو عيان بسبب نفسي بيبقى عنده كف، ودي مشهوره وموجوده. الحاجات دي هي غريب جدا، بس هي الفكره كلها ان انا ليه بنذكرها هنا، ان احنا بنحطها بقى at the back of your head، اللي هو ايه؟ اللي هو انت بت بتخلص الالجوريزم بتاعك، خلصت الالجوريزم بتاعك، عرفت ما عرفتش توصل لحاجه، فانت بتحط الكونديشن دي، ده بقى تفكر في ريل كونديشنز زي ديت، وتبدا انت على اساسها تضرب انفستيجيشنز بقى، وتشوف هل ممكن كونديشن من الكونديشنز ديت تكون هي السبب في السيمتوم اللي انت عند المريض ولا لا. كده احنا خلصنا اول الجوريزم اللي هو الكف. يا رب تكونوا استفدتوا، وشكرا جدا ليكم.